الاخوان والاخوات، كيف راكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا اليوم جينا عند ال notaire باش تشوفوا ال notaire فين جا، نعطيكم الموقع ديالو بالضبط فين جا. المهم الناس اللي عندهم في الصخيرات، ال centre ديال الصخيرات، كيجيو في الطوبيس 306 وكينزلوا حدا البوسطه. ها هي حدا البوسطه، ما كيمشيو لا كيزيدوا لا قدام لا حتى شي حاجه، كيجيو نيشان البوسطه. كيجيو من هنايا، من هنا كيحطوا الطوبيس هنا في البوسطه، قدام البوسطه، وال notaire ها هو مباشرة قدامكم. هانتوما معايا فين كاين هاد عيادة طب الاسنان، وكاينه centre ديال copie، centre de copie. ها هو الموثق. كيف كتشوفوا قدام البوسطه مباشرة كاين موثق notaire. شكون؟ البساتين رقم secteur 1. secteur 1 هنايا. يعني الناس ديال البساتين secteur 1 ما كاينلاش يتعذبوا يمشيو للمسيره اولا ال centre ديال تماره، يجيو مباشرة لهنايا، حيت هنا فين كاين secteur 1 البساتين، يعني قدام كيف كتشوفوا قدام البوسطه. غتجيو في الطوبيس، الناس اللي جايين من تماره في الطوبيس 306 راه كيجي ال centre ديال الصخيرات، كيحطك حدا البوسطه مباشرة، مع ما زيد لا القدام لا والو، حيت الناس بزاف كيجيو مساكن كيتكرفسوا ما كيعرفوش، كيمشيو كيبقاو تالفين. انا حاول ندير لكم فيديو باش تشوفوا يعني الموقع مباشرة. المهم هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نخليكم على راحة الله وبسلامه.